عليكم، مرحبا بكم في قناتنا وقناتكم حياة شانيل. Bonjour et bienvenue sur la chaîne Hayat Channel. هاد النهار غادي تكون أول فيديو من الفيديو نتاع تعلم الفرنسية. Aujourd'hui, ça va être la première vidéo pour apprendre le français. للمبتدئين. Pour les gens qui veulent apprendre le français. يلا هو معنا نبداو مع البروف نتاعنا. Eh oui, bienvenue dans J'apprends le français. هاد l'émission تاعنا. شنو غيتعلمنا اليوم؟ غادي نعلمهم الفرنسي. Comment se présenter. داكور. بحال باسكو ملي كديروا لو فيزا مثلا il vous faut vous présenter. كتقولوا انا شكون انا كي سميتي فاش كنخدم الا انا نخدم الا ما نخدمش ما نخدم وبحال مثلا راجلي ولا مرتي يعني وتهضروا على الناس خروسي داكور. يعني فهمتي هو غادي نولي كوم سا لي يعني كيفاش نقول من نهضر على راسي واسمو نقول فوالا. من نهضر على الشخص الاخر واسمو نقول فوالا. من نهضر على شي وحدين ما كاينينش معانا شنو نقولوا فوالا اون سو سيتو بارابور او حيت هذه بزاف كنت كنلاحظها يعني بحال شي وحده كتهضر لك على مرا وكتقول لك ما كتقولش وي. كتهضر عليها هي انت في خبر انت في راسك كتقولي راه كتهضر على شي راجل ولكن هي راه كتهضر على مرا يعني كتقول هذه لاحظتها بزاف ودابا فؤاد غادي يشرح لنا وغادي نخدموا التمارين مجموعين. الوغ الحاجه الاولى لا بروميير شوز بحال كنقولوا بونجور كنقولوا بونجور نكتبها كتكتب هكا بي او ان وي جي او يو ار. فوالا بونجور كتكتب هكا alors quand on se présente كنقولوا بونجور je m'appelle فؤاد كنقولوا je انا هو je donc je كتكتب هكا je ولكن نقدروا نديرو حتى جو سوي ولا mais c'est mieux de dire m'appelle يعني سميتي يعني je suis راني فهمتي راني فؤاد كتقول aussi mais بحال je suis فؤاد mais c'est mieux de dire je m'appelle. Je m'appelle professionnel je m'appelle وانا سميتني فؤاد ونديرو حياة لا يكتب انت اللي تعلمنا. يلا فؤاد فوالا انا كتكتب هكا بالنسبه مابيل كتكتب ام هذيك كيقولوا لها ابوستروف مي بون ما ندخلوش في لي ديتاي ا بي بي او ال ال او. صراحه اللغه الفرنسيه شويه صعيبه باسكو فيها دو بي دو ال مي ان شاء الله تعلموا بشويه بشويه. هذه باش تقولوا السلام انا سميتي وتقولوا سميتكم بونجور جو مابيل وتقولوا السميه نتاعكم. الا بغينا نقولوا بحال راجلي سميتو مثلا ولا مرتي سميتها الوغ غنقولوا بون نخليو ديك بونجور. هو كيقولوا ال اي ال هذه هو. داكور. هي كيقولوا ال او ال ال او. فوالا هذا هو il s'appelle je m'appelle انا il s'appelle هو elle s'appelle هي elle s'appelle باش تفهمهم je جو مابيل apostrophe وتكتبوا فوالا ام ابوستروف كنهضر عليا اس ابوستروف كنهضر على هو ولا هي elle s'appelle il s'appelle c'est ça. وي il s'appelle دونك هذا هو نقولوا لا باز نتاع شويه الهضره يعني جو il ولا elle يعني هو ولا هي. ابري كاين tu هذه سي tu سي الا راه قدامكم داك الشخص كيقولوا الشخص داك الشخص كيكون قدامكم. كومون tu t'appelles فوالا كومون tu t'appelles يعني كي سميتك سميتك انت كي سميتي يعني tu كتكتب هكا تي او هي انت ولكن خص يكون قدامك. il يعني الا راكم تهضروا عليه يقد يكون قدامك تقول له وي il s'appelle ولا elle s'appelle حياة يعني elle s'appelle حياة وغا تكون قدامكم تقدروا تقولوا مي تو يعني مين كتهضري مع واحد ديريكتومون. ولكن هادو تو
كنقولوه الناس اللي كنعرفوهم مزيان، يعني باش تقولوا واحد اللي قدامكم سي بور سا هاد الفرنسي شويه صعيب باش تريسبكتيوه. لا فورمول دو بوليتيس هي فو، يعني كومون vous appelez. comment vous appelez. Ah, vous vous appelez. Vous vous Ouais, appelez, voilà, voilà. c'est vous et Aux vous. aider. Ouais. ماشي comment vous appelez ou là comment vous appelez-vous. صعيب صراحه صعيب. المهم غادي نقولوا حنا غير tu هي انت، ولكن انت مثلا تقول لها الراجله، كتقول لها لولدك، صحاباتك، ماما. الواحد اللي كتعرفوه. مم. ومن واحد ما كتعرفوش وخص بحال الباترون تاعكم ولا مثلا مشي عندك اونتروتيان ديري اونتروتيان على شي خدمه ولا شي حاجه، ما تقوليلوش لهذاك اللي غادي يدير لك لونتروتيان ولا هذيك اللي دير لك لونتروتيان تقول لها تو، يعني بحال كطيحي منها، بحال كترضيها اميتي وياها وهي راه دير لك لونتروتيان. يعني هذا خصك ضروري تستعملي فو لو فوفوامون. هذا Voilà. سميتو لو فوفوامون، يعني باش تريسبكتيو، باش ما تقولوش هاد تو كتقولوا فو. وعاود هاد لو فو كتقدروا تقولوها لون بيرسون بور لا ريسبكتي، باش تعطي لها الريسبي كتقولوا فو، وتقدر تقولوها لبليزيور بيرسون. فهمتوا؟ مي كيكونوا الناس بزاف في شي ما عرفتش في شي ريونيون هكا ما كتقولوش تو حيت راهم بزاف، كتقولوا لهم فو. وكنشرح لهم ديجا ان كاين جو سوي، tu es، واه il est. غادي دروك هادي سيتي جوست بور لا بريزونطاسيون. بونجور جو مابيل، tu t'appelles comment ou là comment tu t'appelles. Et après vous pour le respect. Après la base هي هادي، يعني je tu il ولا elle، كاين nous حنا vous اللي شفنا هذوك، انتم و il مع الاس و ال كيما هنا هم هن، حنا كنقولوا هم مع هن. الاس. دونك هذه جو انا، tu انت، نعم. il هو، ال هي، nous حنا، نحن باللغه العربيه نحن، vous هما، انتم انتم نيش صح. il ولا ما نقولوش ils ولا else، مي ما تنساوش بلي فيه الاس حيت هذا بليزيور هذا لو ديرني سي بليزيور. il يعني هو، ولكن هما فات بالرجال، هما ماسكولين، و ال هما وفيمينين، يعني بزاف نتاع النساء مثلا، وهنا بزاف نتاع الرجال. دونك هذا هو لا باز باش تفهموها. je tu il nous vous il كنقولوا je tu elle nous vous elle. دونك مثلا نقولوا suis je suis راني je suis le verbe être بحال je suis، tu es il ولا elle est، يعني je suis S U I S كتكتب هكا راني، tu es E S غير E S tu نتا راك غير E S. il و elle هي ولا هو، راه E S وتزيدوا لها تي. ولكن هذيك il نقدروا مثلا نستعملوها مثلا الجاكيت، نستعملوها المبل، هو لي زوبجي فوالا. كتستعمل اما الاشخاص اما مثلا ورد تفضلنا الكاميرا كنت نقول لكم انا مثلا il تستعملوها حتى الجماد، يعني لي زوبجي البيسي ما عرفت بول طابلو، حاجه اللي ماشي بنادم، حاجه اللي ما كتكلم ما كتحرك، يعني تقد كتحرك مثلا الشجره كتحرك بحال ديال الريح بحال سو ستيلو. فوالا. ce stylo il est noir، اللي il est noir il est كتكتب هذا ستيلو هذا il إلو كتزيدي لها او اس تي وتكتبوا نوار، إلي نوار، هاد ستيلو اسود. يعني هاد il و elle كي غومبلاسي
سميه نتاع بنادم ولا سميه بحال هذا سميتو ستيلو. اي بان لو كون نقول سو ستيلو ما نزيدش il، نقول غير سو ستيلو اي نوار. ولكن هاد il الناس اللي راهم عارفين بلا نهضر على هاد لو ستيلو كنقول il est noir فوالا. بلا ما نزيد نقول مثلا واحد سميتو كيفين نقدر نقول كيفين اي غران، كيفين كبير. il est grand بلا ما نقول كيفين راه نهضر عليه. مي بحال انا نكون عارفه بلي راه كيهضر على كيفين، فوالا. يعني نعرف اننا كنا نهضروا عليه ديجا، غادي يقول لي الي غران. ولا بحال مثلا ديجا هضرتوا عليه قلتو سميتو كنقول لك كيفين اي غران وانت كتقولي اه وي il est grand. وي الا بلا ما تعاودي تقولي ديك كيفين. تكرار باش نتفاداو التكرار. دونك je tu il nous sommes اس او 2 ام او اس. nous sommes رحنا. علاش بغينا نعلمكم حنايا كيفاش تبريزونطيو راسكم ولي ديالوغ الكومونيكاسيون، حيت هادشي نتاع حنا ضروري خصنا نشرحوا بعدا غير لو فيرب اتر لو فيرب افوار، حيت هما اللي يتستعملوا بزاف. ابخي داكشي عاود كاين الفيوتشر وداكشي الباسي كومبوزي وداكشي ما غاديش ندخلوا فيه، قد الفيوتشر غادي ندخلوا فيه حيت اوبليجي غادي نهضروا على المستقبل مثلا في شي ديالوغ ولا شي حاجه غادي نهضر لكم على الفيوتشر. ابخي نقدروا نوريكم الباسي ولكن ما نهضروش غادي نوريكم بريزون باسي فيوتشر. ابخي من بعد دوك لي طون وحدين اخرين ما غاديش ندخلوا فيهم، حيت علاش؟ حيت بزاف تاع البنات هضروا لي قالوا لي بغينا الكومونيكاسيون بغينا لي ديالوغ. مثلا دابا غادي نهضروا على هادشي وفي التالي غادي ندير لكم واحد ديالوغ مثلا كيفاش تبريزونتي راسك في تمشي عند الطبيب مثلا، مين تمشي تشري خضره مثلا، مثلا نهضر لكم بعدا ديجا على الفيزا مثلا مين كيطرحوا لكم لي كيسيون غادي نديروا انا وياه مثلا هو اللي غادي يدير لي لونتروتيان وانا اللي غادي ندافع على الفيزا، باش هكا غير كيفاش تهضروا على راسكم نتوما، وإلا قال لكم كيفاش تهضروا على الغير تهضروا على الغير غير باش نبديو لكم هكايا، حيت بزاف اللي قالوا لي ما بغيناش ديك الكونجيغيزون كيفاش نكونجيغيو هادي ولا هادي ولا هادي، بغاو يهضروا غير الكومونيكاسيون ديالوغ باش يسلكوا روحهم. فوالا يعني ما باغيينش داكشي نتاع القرايه، اما داكشي نتاع القرايه راه خاصو لا باز من الواحد صغير صراحه، ولا خصو يشدها نيشان حيت صعيب باش تعاودي كلشي بالزيرو راه صعيبه. بون نكملوا. دونك مور نو سوم كاين فو زيت يعني راكو انتم، و ابري كاين il ولا ال يعني من كيكون بزاف نتاع رجال ولا نتاع نساء سون ils sont. فوالا هذا هو لا باز يعني je suis tu es il ولا elle est nous sommes vous êtes il ولا elle في le pluriel sont. يعني انا راني tu es انت راك il est هو راه elle هي راها nous sommes نحن نحن vous êtes vous يعني راكم انتم ils sont هم elles sont هن، يعني غير باش نشرح لكم يعني باللغه العربيه كيفاش كنا كنقراوهم حنايا. يعني باللغه العربيه بحال فوزات راكو كيما هذه فهذه راهم باسكو ما راهمش معاك. فوالا حنا كنقولوا هم وي هم، ابخي الاخرين هن بنت ال سون وهذه سي بور لو ريسبي اوسي تقدر تقولي فوزات يعني بور ريسبكتي لا بيرسون. فوالا هادشي كاع غير باش نشرحوا لهم هاد فوزات انها تقدر تستعمل للجماعه وتقدر تستعمل الريسبي، ان مثلا الباترون ديالك ولا شي واحد كبير عليك بغيتي تريسبكتيه اكثر في الهضره من تهضري معاه تقولوا فو، غير باش نشرح لكم ان هذه كتمشى مع البلوريال مع الجمع نتاع بزاف نتاع الناس، وتستعمل انها في الريسبي ان في الاحترام نتاع شخص معين انك تقولي له فو. يعني مثلا تمشي تفوتي لونتروتيان هذه راه انتردي انك تقولي تو، راه سي ساي الا قلتي تو عرفي لونتروتيان راه فيني، حيت فريمون خصك تريسبكتي هذاك اللي غيدير لك لونتروتيان، خصك تقولي له فو ديما من تهضري تقولي له فو، يعني تهضري معاه قولي له فو هكا باش يشوف انك عاطيه له الاحترام والتقدير. غادي تستعملوا هادو بزاف. وي هادو هما اللي كتبوهم في الدفتر
حيت الدرس الجاي ضروري غادي يدخلوا فيهم هادو باش تفهموا من نديروا لي ديالوغ. بغينا غير نديو لكم دابا بالكونجيغيزون تاع لو فيرب اتر هكا، باش هكا من بعد من يكونوا لي ديالوغ تفهموا علاش قلنا هكا، على من كنهضروا. فهمتوا؟ يلا دابا شنو غادي نوريهم؟ نديرو l'autre verbe, les verbes les principaux. Avoir. يلا نديرو يعني فيرب عندي. دوك نمسحو غير هادو. هو شنو الفرق بين الفيرب اتر و الفيرب افوار؟ Le verbe être c'est راني راه فهمتي؟ و avoir عندي وعنده. فوالا الفيرب اتر تبغي تهضري مثلا راني مثلا في الدار جو سوي à la maison par exemple mais j'ai une maison عندي دار. ولكن مثلا تقول لي راني في الدار جو سوي à la maison mais تهضري في افوار جي une maison مثلا عندي دار. بحال شحال عندي مع عندي 17 عام نقولوا جي 17 ans. فوالا جو سوي une fille انا بنت. هذه لو فيرب اتر. يعني اتر اي افوار غادي تستعملوهم. فوالا هادو ديما تستعملهم. مثلا جو سوي une fille مي الا استعملنا افوار جي une fille عندي بنت. من تهضروا على الملكيه هضروا جي افوار يعني داكشي نتاعي عندي داكشي نتاعي. ولكن باش اتر هي راني في لاسباس يعني نمشي لهاد البلاصه جو سوي à l'école je suis à la maison je suis en train je suis يعني راني في القطار راني في الدار راني في المدرسه. فهمتوا كيفاش؟ غير باش ما عرفت. المهم قولوا لي واش فهمتوا ولا ما فهمتوش باش هكا نعاودوا نركزوا عليهم في الحلقه الزوجه ان شاء الله. دابا نديروا لو فيرب افوار لو فيرب نتاع الملكيه. عندي اسمو عندي هو عنده هي عندها يعني فيرب. انا نقدر نشرح لكم ان داكشي زعما تملك يعني غير باش نشرح لكم. انا ما عرفتش واش كتقال ولا ما كتقالش مي انا زعما كيفاش فهمتها انا داكشي نتاعي. جي اون تيليفزيون جي ان بورطابل جي ان بيسي يعني شي حاجه اللي نتاعي. Est-ce que tu as un PC à me prêter? Est-ce que tu as un stylo à me prêter? يعني فهمت واش عندك ستيلو تسلفو لي؟ يعني هاد اتر افوار تستعملوه بزاف. هو لا باز باش تقدروا تهضروا. يعني الا ما تعرفوش داك الشيء ما غادي تقدروا حتى الساعه ما تقدروش تطلبوها. تقولوا اسكوزي موا فوز افي لور يعني واش عندك الساعه. يعني اتر افوار فريمون خصكم تعلموهم مزيان. غادي نهضروا عليهم هذه الحلقه وغادي نديروا بهم دي ديالوغ ونديروا بهم دي كومونيكاسيون بيناتنا باش هكا تفهموهم مزيان. والحلقه الزوجين غادي يكونوا ان شاء الله غير دي ديالوغ اللي مثلا ديالوغ من تمشي للدكتور ديالوغ من تمشي ديري اونتروتيان دومبوش من تستنى الكار في القطار في كيما كانوا كيعقلوا دوك الكتوبه اللي كانوا كيتباع اللي كيقول لكم ديالوغ في القطار ديالوغ في المطعم مثلا في ريستورون وداكشي. غادي كلشي داكشي نديروا لكم دي ديالوغ ان شاء الله اللي غادي يكونوا بيناتنا. دونك لو فيرب افوار كيقولوا جي عندي. كتمحيو هاد الجو ما تقولوش جو اي. كتقولوا جي عندي كتقلعوا هاد الاو وكديروا لها واحد ابوستروف كيقولوا لها واحد الشرطه الفوق وكديروا ا اي. فوالا tu as اس يعني هو عنده. il ولا elle a عندها غير ا. nous avons عندنا. vous avez مع الزاد في التالي. il ولا elle بالبلوريال ils elles ont كتكتبوها او ان تي. فوالا جي هي عندي. وتقدروا تقولوا جي اون مونتر عندي ساعه وتقدروا تقولوا عندي 25 عام جي 25 ans جي 30 ans جي 40 ans. tu as une montre عنده ساعه ولا tu as 40 ans tu as 50 ans
مي عاود تو كما قلنا لكم قبيله الوحده تعرفوه واش عندك 50 عام الا بغيتو تسولوه tu as 50 ans مي الا واحد ما تعرفوش pour le respect كتقولوا له vous avez 50 ans يعني هذيك غادي تستعملوا pour le respect. ensuite nous avons الا عندنا ساعه كاملين عندنا ساعه ياك شويه شويه nous avons des montres. vous avez يعني عندك ساعة vous avez une montre. il ou elle ont ou انت هذه plusieurs كلمة هذه ولكن في البلوريال. voilà هذا هو le verbe être et avoir. كون كتبت être ou avoir قبل ماشي مشكل معليش voilà راه معرفوا كنا كنهضروا قبيله على être ودابا هذا avoir هذا لو فيرب avoir. نسيت ما كتبتش ما غادي يسمحوا له حيت راه مسكين مرتبط عمرو ما قرب. هذا افوار كتكتب هكا وقبيله لو فيرب اتر كيتكتب هكا او تي ار او. وسمحوا لي الا ما تفهموش الكتابه نتاعي. اتر ما عندوش شابو عنده شابو عاود داكشي اللي صعيب في لا لونغ فرونسيز هو عنده شابو هنا عنده شابو كنسميوه لو شابو. المهم اتر الا ان شابو اكزاكتومون فوالا ولكن الا كنستعملوا هذا الا شابو فوالا باش نهضروا على ولا الا هي راها شابو هي بروحها شابو الي ان شابو ال اي شابو فوالا مي ما اكزيست با. المهم هذا هو لو فيرب اتر اي افوار. بعدا شدوا لنا هاد اتر والافوار وهاد جو تو il nous vous il فوالا كتبوهم. وما تنساوش هاد لابوستروف يعني ماشي جو اي في الفيرب افوار هي جي فوالا. ونركزوا على واحد الحاجه ان هذا للمبتدئين اللي حيت بزاف اللي كانوا يقولوا فؤاد علمنا الفرنسيه يعني اللي عارفين الفرنسيه كنقول لهم برافو عليكم وزيدوا في المستوى نتاعكم. ولكن اللي بغاو يبداو معنا من الصفر يتبعوا معنا يعني شويه بشويه سورتو اللي بغى الكومونيكاسيون اللي بغى الديالوج الكومونيكاسيون باش يهضر مع الناس ماشي التعلم زعما نتاع ليكول يعني ما غاديش نبقاو نتبعوا لي فيرب وفيرب مور فيرب ونديروا. درك فهمناكم هاد الجو بلي انا تو هو فهمناكم هاد لا باز وقلنا لكم لو فيرب اتر اي افوار هو لي لا باز نتاع الفرنسي ماشي لا باز نتاع الفرنسي ولا باز نتاع الكومونيكاسيون نتاع الكومونيكاسيون نتاع سورتو كومونيكاسيون حيت حنا بغينا نهضروا على الكومونيكاسيون بازيك نتاع كل جور يعني ماشي اللغه الفرنسيه القحه اللي لا حيت بزاف نتاع الناس قالوا لي بغينا غير باش نسلكوا راسنا مثلا غير باش كيفاش نهضروا بطلاقه ولكن كومونيكاسيون ماشي داكشي نتاع القرايه ماشي دوك الكلمات الصعابين تاع القرايه هما بغاو نتاع الكوتيديان تاع داكشي يومي. فوالا دابا غادي نحاولوا اننا ندير لكم مثلا دي ديالوج كيفاش نعرف براسي. مثلا انت روح هنا فؤاد هنايا اون فاس موا وقول لي مثلا عرفي براسك مثلا وفهمت فاش كتقراي شحال عندك شنو كديري في حياتك هكايا. غير نقول لكم كيفاش تعرفوا انكم تهضروا على راسكم ديجا ومن بعد غادي نديروا لكم ديالوغات نهضروا على الغير نهضروا على هي هو فوالا باش زعما كاع داكشي اللي كاين في لي فيرب اتر لي فيرب افوار باش غير كيفاش تصرفوا هذيك نتاع جو تو il nous vous il فهمتوا كيفاش تصرفوهم كيفاش كل واحد تهضروا عليه وكل واحد اشنو كيجي معاه باش تجيكم مطلوقه سهله في الفم. المهم بداو ديالوغ يلا نبداو حيت هادشي ما رحناش بريبرا فوالا حنا درنا غير هكا والله الا غير فيديو جا هكاك حيت ديجا غادي تشوفوا كنت صورت لكم واحد الفيديو قبل ودابا قلت راني هذه شحال قلت لهم راه خاصني نصور لكم فيديو تاع الفرنسيه وفوالا قلنا فازي نديروا اول فيديو. المهم نتوما قولوا لنا واش عجبتكم طريقه الشرح ولا ما عجباتكمش واش بغيتونا اننا نهضروا عليه يعني في هذا الفيديو. غادي نستناو بزاف تاع لي كومونتير باش هكا نعرفوا اشنو غادي نقولوا اشنو غادي نوريكم سورتو فؤاد هو اللي كيعرف احسن مني. صافي في لي كومونتير نتوما اللي غادي ديسيديو ان بارتي لا بروشين فيديو وعلى من غادي نهضروا عليه وكل فيديو اللي غادي نديرو غادي مره نسيليكسيونيو دي كومونتير ونعاونوا شي واحد اللي عنده دي ديفيكولتي في لي كومونتير مي غادي نشوفوا اللي كيقولوا اكثر نفس الحاجه اللي جا مثلا. فوالا غادي نسولك شي سؤال وانت غادي تجاوبيني. بونجور بونجور بريزونتي-vous.
Je m'appelle Hayat. J'ai 27 ans. J'habite en France. Je suis mariée. Comment s'appelle votre mari? Il s'appelle Foued. Quel âge a-t-il? Il a 29 ans. Quel est son travail? Il est mécanicien. Il est mécanicien. دابا كنهضروا عليه. هو Il est. il est باش تجيكم سهله ما نقولش il est mécanicien. Quelle est votre nationalité? Je suis marocaine. Fière. Donc voilà, هذه une petite présentation سولتها شي سؤال هكا Voilà. في الساعة. الأغلبية تاع هاد الديالوج اللي استعملنا لو فيرب être. مثلا je suis marocaine, il est mécanicien. J'ai 27 ans, هذاك لو فيرب avoir. مي الأغلبية تاع لو ديالوج اللي استعملنا لو فيرب être. دابا غادي نحاولوا مثلا نطرح عليا أسئلة اللي نجاوبك بلو فيرب avoir. غير باش تشوفوا مثلا مين سولني مثلا Avez-vous des enfants? مثلا avez-vous des enfants؟ واش عندكم أولاد؟ avez-vous des enfants؟ Non, je n'ai pas. Non, je n'ai pas. D'enfants. Ouais, d'enfants. حيت علاش؟ حيت ديجا انت قلت له اسكو vous avez des enfants. حيت ديجا قلت لي زونفون نقد انني نعاودها في لا ريبونس. تقولي non, je n'en ai pas. حيت les enfants ترديه ديك non. Je n'en ai pas. داكور. الوغ راه شرح لي حتى انا هاني كنت خاطئه فيها. ها هو دا شرح لي قال لي مثلا الا ما بغيتش انني نعاود ديك الكلمه تاع لي زونفون ما نعاودهاش je n'ai pas d'enfant قال لي je ne n'ai pas. Je n'en ai pas. je ne n'ai pas. فوالا حتى انا تعلمت معلومه حيت فريمون ما كنتش عارفه يعني كان يسحب لي يعني نقد نقول je n'ai pas. لا. je n'ai pas. لا. خصني ضروري نكملها. Je n'ai pas mais d'enfants. d'enfant خصني نكمل enfant. باش نعرفوا على مالك كتهضري في لا فراس. داكور. Je n'en ai pas dès que non كتغمبلاسي enfant. enfant. هاني دابا انا خديت واحد المعلومه انني نديرها في الميموار ديالي. مثلا بحال من قلتي je suis marié يعني c'est le verbe être. وي je suis mariée. وي انا متزوجه. بحال avez-vous un mari تقولي oui j'ai un mari يعني عندي ماشي je suis درك انت عندي un mari. خصكم ضروري تردوا علينا واش عجبكم هاد لي فيديو بحال هكا مره مي هاد الفيديو باسكو ما وجدنالوش بزاف الصراحه وبغينا نقولوا لا فورمول هكا جو تو il نوفو دونك لا بروشين فيديو سي نتوما اللي غادي تعاونونا وباش نعرفوا واسمو تحتاجوا اكثر حيت درك درنا الفيديو مي ما عرفناش نيشان واسمو تحتاجوا تقدروا يمكن كاع تعرفوا هاد جو. لا اوبليجي راه غادي يكونوا عارفينهم اوبليجي ولكن دابا حنا كان مثلا غادي نبديو معكم كاملين سوا اللي بغات تتعلم سوا اللي مازال يعني ما عارفه والو وبغات تبدي سوا اللي ديجا معلمه وبغات تبدي معانا عاود دير زعما مراجعه دير واحد المراجعه لهكايا لي فيرب وداكشي. بون نتمنى ان شاء الله هذا الفيديو يكون نال الاعجاب ديالكم. الا عجبكم ما تنساوش ديروا لايك وما تنساوش كذلك تبارطاجيو القناه باش هكا نشوف بلي الفيديو يعجبكم. خاص ضروري تخليو لي بزاف تاع لي بوس بلو لي بوس ولا ما يكونوش لي بوس بلو بزاف غادي نريضوا هذا الفيديو بزاف تاع لي لايك بزاف تاع لي بوس بلو باش هكا نشوفوا بلي الفيديو يعجبكم ونكمل لكم في هاد لي فيديو هكا تاع تعلم الفرنسيه. قولوا لي في لي كومونتير ولا قولوا لفؤاد في لي كومونتير داكشي اللي باغيين انكم تعلموه حيت انا بزاف عندي بزاف بعدا اللي كيهضروا الفرنسيه يعني هذه متاكده منها حيت البلوبار نتاع الكوميونيتي نتاعنا نتاع لي زابوني نتاعنا عايشين في فرنسا كيتبعونا من لا فرنسا. هذاكشي جو سور سيغتان انكم كتعرفوا الفرنسيه ولكن كاينين بزاف اللي يلاه جايين من البلاد وباغيين انهم كيفاش يديروا كومونيكاسيون. وما تنساوش نتوما تعاونوهم في لي كومونتير الا شي وحده كتبت شي حاجه صحوا ليها وتعلموا
خصنا نتعلموا اننا نتعاونوا مع بعضياتنا، ولا خطأنا في شي حاجه صحوها لينا، وفوالا هذا هو سورتو تعاون. بهاد التليفونات ما ولاش واحد يكتب جو سوي بحال هكا بالاس في التالي، كيكتب بالتليفون غير جو سوي هكا، يعني غير باش يخف بحال الهضره في التليفون. ولات صغيره ولات صغيره، ولات الاورتوغراف ما تكونش كما خاصها تكون. هذاك الشيء بنادم كيغلط بزاف في الاورتوغراف، حيت فريمون تيلمو بنادم كينسى، كيبقى يقول واش هذه الصحيحه ولا هذه هي الصحيحه على داك الشيء. المهم عجبكم فيديو ما تنساوش تخليو لي بوس بلو، ديروا سبسكرايب للقناه، وسورتو تبارطاجيو هذا الفيديو باش هكا بزاف يشوفوه نتاع الناس ويتبعوا معنا السلسله نتاع تعلم الفرنسيه. غادي تكون واحد السلسله اللي غادي يكون مثلا يومين ولا مثلا في الاسبوع نتاع هاد لي فيديو. نتمنى ان شاء الله يعجبكم، نقول لكم نبغيكم خير ربي خير ربي. نتلاقاو فين وفوقاش في الفيديو الجايه ولكن تاع j'apprends le français. N'hésitez pas à vous abonner sur la chaîne, mettez un pouce bleu et on se donne rendez-vous dans le prochain épisode de j'apprends le français. À la prochaine. Au revoir.